Oh my God. تعالوا نتكلم في الحاجة اللي شغلنا كلنا بلا استثناء، او يمكن بلاش نقول بلا استثناء، اغلبنا. ايه اللي بيحصل في الدنيا ده؟ ايه القلبان اللي حاصل وحاجات كتيرة قوي حاصلة بقى ما بين الدول وكل الكلام ده؟ تنكري انك خايفة، تنكري انك متوترة. يعني مواليد التمانينيات والتسعينيات. ايه اخباركم؟ حاسين ان عمركم ضاع في الحروب والمرمطة ونطلع من مش عارف ازمة كهرباء لازمة ايه صح؟ حاسين نفس الاحساس اللي انا حاساه؟ اكيد. طيب تعال اقول لكم ليه كل ده بيحصل وليه احنا المفروض نصبر. بصوا، مفيش حاجة في الدنيا بتحصل على وجه الارض الا باذن من ربنا. مفيش حاجة بتحصل غير لسبب وحكمة هو بس اللي عارفها. في الاول لما الدنيا قامت وما قعدتش على فلسطين، كنت ما ببطلش عياط 24 ساعة ومش عارفة طب وبعدين، طب والناس دي ذنبها ايه؟ الناس دي هتروح فين؟ والحل ايه؟ ويعني ايه اللي هيحصل بعد كده؟ طب هنحقق. بلاش اكمل الكلمة دي علشان خاطر اليوتيوب بيحذفها. طب هنخش في حوار ولا هنعمل ايه؟ والدنيا هتبقى صعبة قوي. طب وعيالي، طب وفلانة، طب قصص كبيرة قوي دارت في بالك وبالي وبالي الشعب كله. فضلت كده اتفرج على مين بقى؟ على الشعراوي رحمة الله عليه. الشعراوي ده من اقرب واحب الناس الى قلبي. اسمعي له حديث اللي هو بيبقى له لقاءات كده مسجلة، تسمعها تلاقيه بيجاوبك على كل استفسار ايه بيدور في بالك. الشعراوي رحمة الله عليه قال ان اللي بيحصل ده من اعمالنا. متخيلين ان كده كده هيحصل؟ فعلشان ترفعوا البلاء بسرعة نرجع على الله بسرعة. طيب دلوقتي ده في الوقت اللي احنا فيه اغلب الناس ما بتصليش، حرفيا اغلب الناس ما بتصليش، وفي جزء بيصلي وبيقطع على طول، ده لو صلى وانتظم. يعني الناس اللي بتصلي مش هقول يعني اللي هم 5 6، لا طبعا في فئة كبيرة من الناس بتصلي، بس خلونا نتكلم عن باقي الشعب، باقي المسلمين. عايزة تنتظمي في الصلاة، خايفة بس وبتعملي وبتسمعي الأذان وانتي قاعدة، بس من جواكي صوت بيقولك لا قومي صلي، والشيطان مسيطر عليك ويقولك يا شيخة اقعدي يا انتخي، يا شيخة ده لسه بدري، طب اعملي اللي في ايدك، طب اتفرجي على الفيديو ده، طب بس شوفي لقطة المسلسل ده. مش ده بيحصل؟ طب ايه رأيك لو فكرت بشكل تاني والشيطان كده عمال يغويكي ويقولك قومي وروحي وتعالي واعملي؟ فكري بشكل جديد. قولي لنفسك ازاي اخذل ربنا سبحانه وتعالى قدام الشيطان. مش الشيطان اللي وقف قصاد ربنا وقال له ان انا هغويهم وان انا هخليهم يمشوا ويعملوا، لا، انا ما خليش ربنا يبقى ابدا. طبعا ربنا عمره ما انهزم قدام حد، بس ان انا اعمل كده، لا لا، مستحيل اعمل كده، اكيد انا مش هعمل كده. انا لازم ربنا يبقى فخور بيا، ربنا يتباهى بيا قدام الملائكة ويقول للشيطان لا ما سمعتش كلامك. افرض مت، افرض وانا قاعدة كده والشيطان بيغويني، موت وارد اموت وانا قاعدة والشيطان بيغويني، صح؟ هتقابل ربنا تقولوا له ايه؟ كلنا بنتشعلق في رضا ربنا، كلنا معلش بنسعى جاهدين ان ربنا يتقبلنا عنده ويرضى علينا. طب انت هتقول لربنا ايه؟ اصل معلش، اصل الشيطان قال لي، لا طبعا مش معقولة. طيب فكري في لقاء الله. الناس اللي ناسية ان احنا هنقابل ربنا او سايباها لبعدين، ما قابلكش واحد صاحبك راح فجأة؟ معلش هاتيها، ما قابلكش واحد صاحبك راح فجأة؟ ما قابلكيش حاجة معينة حصلت في حياتك خلاص؟ ما قابلكيش حادثة فجأة كده؟ ناس قريبين منك جدا وما تتوقعيش فجأة اقولك فلان ده قاعد مات، فلان ده دخلنا نصحيه لقينا ميت، فلان ده حصل. مش بيحصل؟ اكيد بيحصل، مؤكد بيحصل. ما خفتيش؟ ما تهزتيش؟ ما قلتيش لنفسك ده في لحظة كان عايش، طب ما هو فجأة مات؟ طب انا لو مت على وضعي ده هطلع لربنا واقول له ايه؟ هقابله ازاي؟ كلنا مشتاقين للقاء الله. انا عن نفسي بتمنى لقاء الله من حبي فيه، الحمد لله. بحاول جاهدة ان انا ما اعملش الغلط، وبرضه انا مش يعني مش شيخة ولا من اولياء الله ولا ملاك، انا بني ادم، ولكن بحاول وبجاهد ان اكون افضل من نفسي مش افضل من حد. ماشي، انا هجيبلك. فتفتكروا ما بتفكروش ولو للحظة؟ فهي مش مستاهلة،
مش مستاهله ان احنا نضيع يوم من عمرنا، مش مستاهله ان احنا نضيع لحظه. الشيطان نفسه اللي بيغويكي ده وعامل انه قوي وانه عمل وسوى ده في النار. الشيطان نفسه في النار، انت متخيله؟ فانا امشي مع واحد في النار؟ طيب الدنيا دي زي الفريقين بالظبط، يا تبقي مع الله وتخش الجنه، يا تبقي مع الشيطان وتخش النار. تفتكري تختاري ايه؟ بلاش غرور الدنيا ياخدكم يا جماعه. الدنيا صعبه وفانيه وملهاش اي 30 لازمه. وبص زي ما دخلتي زي ما خرجتي، مش هتاخدي منها غير السيره والسمعه الطيبه. بصوا بقى، النهارده ربنا يهدينا يا رب جميعا. النهارده كان يوم السوق، كان يوم التلات عندنا هنا في مفيشه في اسماعيليه، بيبقى يوم السوق يوم التلات. قلت بقى اخدكم جوله معايا كده في السوق وافرجكم كده واخرجكم من جو البيت. هنا كنت بنقي طماطم، طبعا الناس كانت بتبص لي بقى، ايه ده ايه ده بتصور الطماطم؟ عادي يا ولاد، ده شغلي. بص بقى، كان الطماطم في اليوم ده ب10 جنيه، ومش عارفه ب10 جنيه ليه. طبعا انا وريتكم في الاول وانا بتكلم معاكم، دخلت لميت الصابون اللي بقاله قرن بينشف من شده الحراره مش راضي ينشف. وطبعا فريده مخرماه بصوابعها. لقيت كفر التليفون بتاعي في قلب البلكونه، ودرست الفريده. ما تسالونيش اللي دخلوا هنا ايه، لانه غلاوتكم اكيد ملايكه الاحباب الله هم اللي دخلوا. تمام. لميت الدنيا كده بسرعه كده، ورحت عامله فطار ولادي. طبعا عملت لهم رواق باللبن. رواق باللبن ده احنا بنحبه قوي. طبعا في ناس بتعمله صينيه كده ومش عارف ايه، احنا بنختصر وبنعمله كده، هي مش ناقصه صداع وبيطلع حلو برضو. ظبطت الدنيا وشلت وش اللبن، وكنت بحط الجاموسي مع البقري، ما بتفرقش في الاخر بتطلع سمنه بلدي. ومليت الكولمن. طبعا كل يوم بنملي الكولمن مرتين، مره الصبح ومره اخر النهار. من جو حر قوي يا اولاد، اشربوا ميه كتير على قد ما تقدروا. خلصت بقى ورحت نازله على السوق، جبت بقى فلفل بلدي، ده اللي دايما اقول لكم عليه في الفيديوهات، حلو قوي يا بنات في الاكل، تحفه، مقلي متقطع في المهم ان هو بيدينا حلوه الاكل. وجبت ليمون وطماطم وبتنجان. بتنجان طلع قمر، بتنجان جميل. المهم ايه، نعم فيهم 2 3 كده لقيتهم فيهم بذر من جوه، بس البتنجان نفسه عامه كان حلو قوي. جبته بكام؟ كان الكيلو ب5 جنيه. وجبت الليمون، كان الكيلو بكام؟ ب30. جبت نص ب15. وجبت القتة دي الكيلو ونص ب10. طبعا السوق كله كان الكيلو ب12 وب15. ده الوحيد اللي لقيته بيبيعها الكيلو ونص ب10 فجبتها. وجبت الخضرة دي ب5 جنيه. جبت ايه تاني يا بنات؟ جبت الفلفل كان بكام؟ صدقوا مش فاكرة والله. كان ب10. جبته ب10 صح. جبت منه نص كيلو ب5 جنيه. قلت كفاية قوي، حلو قوي. فهو بصوا الحاجة كانت غالية جدا جدا في السوق، فانا ما جبتش غير حبة الحاجات دول لغاية ما انزل اسماعيلية. ما بيني وما بين اسماعيلية مش كتير على فكرة، بس انا قلت يعني ايه، بما اني مش قادرة انزل ومرمطة وكده، فاخد هدنة وكده مع نفسي، اللي هو قبل يعني ربنا يرزقني يا رب ويرزقكم جميعا قبل الشغل. تاخد هدنة مع نفسي، ايه المشكلة ما اجيب شوية حاجات. لقيت بصراحة اسعار خرافية فيها يا جماعة. انتوا مغلين الاسعار هنا كده ليه؟ مش عارفة. جبت بقى الطبارة الحلوة دي، حلوة قوي يا بنات. الطبارة دي حلوة قوي، وفعلا طلعت حلوة. الراجل فضل يشكر لي فيها وعجبتني، فعلا طلعت حلوة. نص كيلو الطبارة دي، وهي واحدة كبيرة اللي في ايدي دي، وواحدة ايه صغيرة. النص كيلو ده جبته ب50 جنيه. بصوا ما تعملوش زي ما انا ما بعمل كده. ايه اللي يخليني احطه في طبق غويط وافضل اقلب فيه لما هزهقني وفي الاخر يعمل كده؟ وبعدين الطبرايه او السمكه لو نشفت منك بليها ميه، نديها ميه هتمسك فيها الرده على طول. في ناس بتعمله زيت وليمون، انا ما بحبش الاسماك المشويه غير بالرده، يعني ريحه الرده كده وهي طالعه في الشوي تحفه. هنا بقى رحت حاطه بقى الزيت على النار. بتعملي كل حاجه في وقت واحد. ويومها انا كنت عايزه اخلص، كنت متاخره وعايزه اخلص بقى اللي هو ايه، زهقت. والعيال جعانين وكده، فكنت بحاول اخلص. حطيت عين عليها الرز، وعين بشوي عليها السمك، وعين بعمل عليها الايه، البتنجان. خلينا متفقين ان الشوي في البيت بيعمل ريحه زفاره في المطبخ. انا بعمل ايه بقى بعد ما بخلص؟ بحرق كيس فانيليا على النار، بشغل بخور، بجيب بقى فوطه وبروح يعني ابريها كده بالصابون اللي انا بعمله ده في البيت، لان طبعا في بوتاص ومش عارف ايه. وامشي على الحيطان، وامشي على الشفاط، وامشي على الايه، على المطبخ والليله دي كلها، علشان ضيع اي ريحه بتلزق عندي، وعلى الشباك وكل الكلام ده بيبقى موجود عليا، لان النظافه بعدها دي بتقرفني. ومهما تقولي لي حطي مش عارف ايه واعملي، ما ارتاحش. لازم المع وانضف علشان احس ان الزفاره راحت من المطبخ عشان ارتاح. فعشان كده تلاقوني كل فترة لما بشوي سمك
ما عنديش طاقه ان انا اقف في الشوايه وافضل 13,000 ساعه على ما اخلص شويه السمك، ما عنديش طاقه ابدا بصراحه. بتنجان بقى كنت هنا بدحرجه كده في معلقتين زيت. رغم يا بنات ان انا ما بكترش زيت في البتنجان الا انه برضو بيتعبني. ما باكلش الحشو وبحشيه على طول، ما بركنوش علشان اقول لكم مثلا ده البتنجان بيعمل منه فيه التوم، ومع ذلك بتعب منه برضو. مش عارفه بصراحه اعمل ايه. هنا بقى ايه السمكيه دي قرفتني في عيشتي، رحت تانية ايه كسره اللي هو الديل بتاعها. بس طلعت الطباره حلوه جدا جدا. ان شاء الله هجيب منه واعملها فسيخ، لان الطباره بتاعته حلوه قوي، عجبتني قوي. كلها دهون كده وسمينه وحلوه وفصها حلوه قوي. انا بعمل لها ايه اول ما بتطلع من النار؟ برش ملح وكمون وشويه ليمون، عصره ليمون عليها كده. عامله لها دقه ايه عباره عن توم، فلفل احمر اللي هو البلدي ده، ولو اخضر ما عندكش احمر مش مشكله. ملح، رشه كزبره، رشه شطه، شويه معلقه خل كده، شويه ميه، وبتقلبيهم حلو مع بعض، وبتروحي نازله على الايه على البتاع. انا ما برضاش اغرق الدنيا ميه، لان بحب السمكيه تبقى ناشفه، ما تبقاش عايمه ميه كده مع نفسها. عينت بقى قبل ما احط بقى الخل وكل الكلام دوت والكمون وكل البهارات دي. طلعت اول ما دقيت التوم والفلفل، طلعت على جنب منه شويه للبتنجان، لان انا ما بحطش توابل على الايه على الخلطه دي. وبعصر عليها ليمون، وعايزه تحطي معلقه خل حطي، مش عايزه خلاص. كده خلصت بقى البتنجان، هعصر عليه زي ما قلت لكم ليمون. كده خلصت السمك وخلصت البتنجان. كان باقي ايه؟ عايزه اقول لكم ان الاكله دي خدت مني حوالي ساعه او اقل وكانت جاهزه. اقل من ساعه وكانت جاهزه. عملت طبق سلطه، عملت طبق رز بالشعريه. ما تستغربوش ان انا بعمل رز بالشعريه السمك، دي اذواق، الاكل اذواق. وفي بلاد تانية بتعمله بنفس النظام عادي يعني، زي بورسعيد مثلا وزي دمياط بيعملوه برضو احيانا كده رز بشعريه عادي، مفيش مشكله. انا منين؟ المنصوره. بس كانت اكله حلوه. اللهم اطعم كل شيء على وجه الارض يا رب العالمين. وعايزه اقول لكم حاجه بمناسبه الاكل. طبعا انا معلش مبدئيا بس اعزكم الله، انا خرجت من المطبخ لقيت الجزامه بالشكل ده. بنتي فريده الصغيره نزلتها على الارض، قلت يلا تعالي ما انضفك بقى مره واحده. عايزه اقول لكم يا بنات بالنسبه للاكل، بصي، اكل زي ده اغرفي على قد اكلتك، ما تغرفيش الاكل كله في اطباق وتزفريه وتوسخيه وبعد كده تقومي ترميه في الزباله. حرام، حرام يا جماعه، دي نعمه. طب اعمل ايه؟ اغرفي على قدك، على قد ما تاكلي انت وولادك، والباقي يفضل في الحله او يفضل جوه. بعد كده بتبداي تبصي لو فاض اكل منك، عبيه في علبه كويسه او طبق كويس ونزليه لاي حد محتاج، هيفرح بيه. بس يكون نظيف، مش بواقي اكل انت واكله منها. راعي ربنا وراعي ضميرك، لما تطلعي حاجه لازم تطلعي احسن حاجه، مش تطلعي البواقي. واي حد محتاج، اي حد من عزكم الله يعني بصوا، هي مش مهنه عيب ولا حرام ولا غلط. اللي بيلم يا جماعه القمامه في الشوارع ده بني ادم. ده يعني بيبقى ماشي في عز الحر وتعبان ومتمرمط. عارفه لو اديتوه لقمه زي كده نظيفه وسخنه هيفرح بيها قوي قوي. والحاجه بقت غاليه والناس محتاجه. واحدة تعبانة، واحدة بتربي أيتام، واحدة مطلقة ومفيش مصدر دخل ودايخة وطالع عينها ناس كتيرة يا جماعة في الدنيا حوالينا تعبانين. بلاش تستسهلي ارمي في الزبالة. بص لعيلك هتعرفي ان في عيل غيره محتاج، بدل ما ترميه في الزبالة وتشيلي وزر. حرام. طيب فاض منك اكل غصب عنك والاكل ده مش نظيف، اعمل فيه ايه؟ حطيه في كيس صغنن كده، وحطيه في كيس القمامة بتاعك ده، وارميه للقطط. وانت ماشيه رايحه ترمي الزباله، طلعي الكيس وافتحي لي القطط والكلاب اللي في الشوارع، هتاخدي ثواب. طب لو انت عرفتي تجيبي علبه صغيره وتحطي فيها شويه ميه وحطيها وتحطيها، يعني انا مش عارفه اقول لكم ثواب عند ربنا ازاي. وبصوا يا جماعه بالرحمه بالرحمه. المهم اليوم عدى على خير، واتفاجئت بالبلاعه اللي تحت الحوض طفح عليا ميه في المطبخ. اعصابي تعبت. تخيلوا ده انا اسفه على المنظر، بس انتوا متخيلين ده اللي طالع من البلاعه بتاعه المطبخ؟ اكيد انت سايباها وسخه. عايزه اقول لكم انا قبل كده وريتكم المنظر ده في البلاعه بتاعه الحمام، والمره دي في المطبخ. شوفوا الميه خارجه فين، وادلق ميه سخنه واحط حاجات جايباها من ماي واي، واللي يقول لي حط بيكربونات الصوديوم وخل. شايفين الميه اللي بتغلي طالعه البلاعه مش قادره تحتوي الميه قد ايه. المشكله فين؟ انا كل يومين 3 كل اسبوع بالكتير بطلع اللي انتوا شايفينه ده. الميه بتخرج عندي بطريقه بشعه بره. هل العيب فين؟ العيب في ايه؟ انا مش فاهمه. يعني انا بجد زهقت من حوار البلاعات اللي في قلب الشقه الغريبه العجيبه دي. يا ربنا يخرجني من الشقه دي على خير، عشان اتخنقت وقرفت بصراحه. يعني مش كفايه عليا الفيران في كل مكان؟ ما تجرؤيش تسيبي باب فاتح 5 ثواني،
ما تجرؤيش تسيبي بلكونه فاتحه كده لا لا لا، مفيش الكلام ده. الفيران هنا بتسلم على بعض عندنا في الحيطه في الشارع، فعلى العماره. انا مش عارفه في ايه بصراحه، ايه اللي وقعني الوقعه الهباب دي. انا زهقت من النقلان ومن التعزيل ومن الايجارات ومن كل حاجه بصراحه.